المنتخب الوطني، التشكيلة الجديده، والله la vérité انا m'a pas vraiment impressionné. En vérité, je m'attendais à mieux. ما كنتش نستنى par exemple كيما بلايلي والناس ومنا ما ils vont pas être recrutés, la vérité, vont être convoqués plutôt. على كل حال، pour l'instant c'est une équipe, elle est jeune. Elle est jeune et on espère, on espère. Pour moi والله c'est pas normal, la vérité. واحد كيما سليماني، buteur quand même تاع l'équipe nationale, il mérite sa place, والله il mérite sa place quand même. La vérité. محرز ثاني كيف كيف par rapport à son expérience, l'expérience ديالو منا. تشكيلة المنتخب الوطني الجزائري، كاين des joueurs ما عيطلهمش، بصح normalement يعيط لهم، كيما اسلام سليماني، كيما بلايلي، كيما اسلام عنده expérience في فريقنا الوطني او هداف تاع فريقنا الوطني، normalement يعيط لهم، ومحرز ما عيطلوش. شكون اللي قال بلي محرز بلي هو قالوا ما نجيش؟ واحد ما على بالو، بل جاب لي ربي هو ما عيطلوش. كيما محرز، كيما سليماني، كيما بلايلي، هادو كاع عندهم l'expérience فريقنا الوطني. انا ماذا بيا، واش نقول، انا ماذا بيا ما تشكيله جديدة عجبتني، كي يبدل les joueurs، يكونوا حراره، يكونوا رب وقلب، يعرفوا كيفاش يقدموا الكره هذه في الافريقيه، في العالم، في الكاس العالم مليح.